المزمور الخامس. صنت ربي لكلامي وسمع التنهاد ديالي، صنت لصوتي ولغواتي الملك والإله ديالي، حيت ليك كنصلي. في الصباح ربي كتسمع صوتي، وفي الصباح كنصلي ليك وكنتسنى، حيت انت إله ما كيفرحش بالشر وما كيجاورش المشرار. المتكبرين ما كيوقفوش قدامك، وكتكره كاع اللي كيديروا الشر. كتفني اللي كينطقوا بالكذوب، واللي كيسيل الدم وكيغش كيكرهوا الرب. اما انا راه برحمتك الكثيرة غندخل للسكنه ديالك، وبالاحترام ليك غنسجد في بيتك المقدس. يا ربي حيت عدياني كتار، هديني للحق ديالك وسهل الطريق ديالك قدامي، حيت فمهم ما كينطقش بالحق وقلوبهم فاسدين. الحلق ديالهم قبر محلول، ولسانهم مربي على الخديعة. حكم عليهم يا الله، مصاب يطيحوا في الفخ اللي نصبوه. جري عليهم بسبب ذنوبهم الكتار، حيت راهم تقلبوا ضدك. ولكن اللي محميين بيك غيفرحوا، غيغنيوا على الدوام بالفرحة وغتضلل عليهم. واللي كيبغيو الاسم ديالك غيفرحوا بيك، حيت انت ربي كتبارك اللي متقيك، وكتدور عليه رضاك بحال الدراقة.